سوق العقارات في الجزائر سيشهد ركود كبير، وكاين ناس راهي تقول باللي راح يكون كاين سقوط في القيمة نحو 40 الى 40% من القيمة تاع العقارات الحالية. كاين ناس راهي متاثرة بزاف بهذا الخبر وراهي تداوله وراهي تشوفه بلي حاجة ماشي مليحة. وانا sincèrement que je suis un agent immobilier راني ناكد ونقول بلي كون يكون كاين سقوط ب 40% من قيمة تاع العقارات، هذاك حلم تاعي وتحقق، ماذا بيا انا تصرا، parce que كي تسقط القيمة تاع العقارات غادي يكون عندك des nouvelles opportunités à saisir باش تكري وتدوبلي ودير multiplier fois 10 la richesse تاعك اللي راهي عندك دروك. par exemple لا راه عندك un bien يدير 2 مليار، c'est vrai غادي تنقص القيمة تاعه، غادي يولي يدير مليار ونص ولا يدير مليار و600، بصح انت بهذيك المليار و600 غادي يكون تبيع غادي تلقى شي تشري ما خير. donc هذا هو. ونزيد نفهمك les grands investisseurs في le monde entier كي يكون كاين crash هذاك هو le rêve تاعهم، parce que من تما غادي تكون la création de la fortune de la richesse، parce que غادي يكونوا كاينين des nouvelles opportunités à saisir، que ce soit في les biens commerciaux والانسان يولي عنده la possibilité باش يديفيرسيفي le portefeuille تاعه، que ce soit في نقولوا في les locaux commerciaux، في les immeubles، في les appartements pour location. donc غادي يكون كاين le choix باش تخدم كيما راك باغي في l'immobilier وتولي même براس مال غير صغير وتولي un investisseur في l'immobilier ويكون كاين l'offre. bien sûr كي يكون كاين l'offre غادي تنجم تختار les produits غير الحاكم وخوه. وغدوه après la chute الهضرة كاع واحدة اخرى، parce que دير في حسابك باللي économiquement parlant après la chute toujours كاين sommet جديد، وهذه يفهموني غير صحاب l'économie. راني نهضر ال sommet وخر عليا.